السلام عليكم. اليوم ديتكم معايا ليفتيس باش نشوفوا الحويجات اللي جايبه في حوايج الرجال. هنا كاينه هاد الجاكيطه هادي ديال الجين، وكاينه هاد la chemise ديال الجين، الثمن ديالها 259 درهم. كاينين هاد les espadrilles حتى هما فيهم ال bleu marine وال beige اولا ال marron، الثمن ديالهم 299 درهم. كاينين كذلك هاد les سراول les pantalons molletonnés، فيهم الالوان ال gris، ال noir، ال beige، ال bleu marine، تقريبا جميع درجات الالوان اللي كيلبسوا الرجال. الثوب ديالهم زوين، الثمن ديالهم داير 199 درهم. كاين عاوتاني هاد الكابيتشو على هاد الشكل هذا، فيه الجياب، الثمن ديالو 159 درهم. كاينين عاوتاني هاد les t-shirts 69 درهم، ابتداء من 69 درهم. فيهم الالوان، هاد الالوان اللي كتشوفوا صفر، ال bleu، ال noir، ال gris. كاينين هاد les chemises ب les carreaux، كيجيو بهاد الشكل هذا، الرجال اللي كيعجبهم هاد الشكل هذا، الثمن ديالهم 259 درهم. كاين كذلك هاد la chemise، كاين كذلك هاد السراول ديال الجين رطب اولا الثوب، ما عرفتش، المهم انا كيجيني هذا الجين رطب. كاين ال beige، ال gris، noir. زوينين صراحة في اللبسه كيجيو، حتى الالوان ديالهم زوينين. كاين هذا الزيتي كذلك، فيهم les tailles، كاع les tailles فيهم، كيجيو من التحت مجموعين slim. الثمن ديالهم 199 درهم. كاينين كذلك هاد les espadrilles خفاف في اللبسه كيجيو، فيهم ال bleu marine وفيهم ال gris. ما تنساوش تشاركوا في القناة ديالي وتدعموني ب les likes. دايرين الثمن ديالهم 199 درهم، ودعموني ب les likes واشتركوا la vidéo مع الاصدقاء ديالكم، مع الناس اللي كتعرفوا باش تعم الفائدة، ودعموني ب les likes باش نبقى دائما نجيب لكم الجديد. كاين هاد les chemises حتى هما ديال الثوب، فيهم ال bleu marine، bleu، فيهم الزرق، فيهم الزيتي. الثمن ديالهم 199 درهم. فيهم les tailles. كاين حتى هاد ال bleu ciel حتى هو، هذا تيبغيوه الرجال بزاف، هاد اللون كيجي انيق في اللبسه. نفس الثمن 199 درهم. كاين فيهم الالوان، فيهم درجات الالوان. كاين هاد ال tricot بال col، col montant، فيه حتى هو هذا الالوان bleu marine، marron، دايرين 179 درهم. فيه الوان بزاف، زعما كاين اختيارات بالنسبة للرجال، الالوان اللي تعجبوا الرجال كاينين. كاين ال marron، bleu marine، كاين الابيض، ال gris. نفس الثمن 179 درهم. كما كتشوفوا الابيض، ال noir، ال gris راه هو اللور، كاين حتى ال gris فيهم. ها هو ال gris، حيت ال gris كيعجب الرجال بزاف. ال grenat حتى هو كاين grenat. المهم الوان زوينة الصراحة ديال هاد البرد، كيجيو انيقين في اللبسه، كيجيو تحت جاكيت بوحدهم، تحت manteau. كاين هاد les chemises حتى هما هادو دايرين فيهم تخفيض 99 درهم. كاين البيض، ال bleu marine، الزرق، كاين ال rose. هادو زايدين في الثمن على هادوك، هادو 129 درهم. مخط هذا، كاين هاد la chemise مخططه بالبيض وال noir. الرجال اللي كيعجبهم يلبسوا classe، فيهم هاد الالوان مخطين. كاين هذا كذلك الزرق مخطط بالبيض، 119 درهم. كاينين هادو ب les carreaux حتى هما، الرجال اللي كيعجبهم هاد style هذا ديال les chemises ب les carreaux، كيجيو انيقين في اللبسه. نفس الثمن، هادو غلطت وقلت لكم 129، هادو 119 هاد الجهة هادي. كاين كذلك هاد les gilets ديال les doudounes، كما كتشوفوا فيهم هاد الالوان زاهيه صراحة، عجبوني انا هاد les gilets، فيهم الالوان. الثمن ديالهم 259 درهم. واخا كاين الغلا شوية، ولكن راه الجودة الصراحة زوينين، كيجيو في المنظر زوين. كاين فيهم ال gris وفيهم ال orange. زوينين لهاد البرد. كاين كذلك هاد الجاكيطات فيهم noir والزيتي، كيجيو على هاد الشكل هذا، فيهم الجياب في الجنب. كنحاول نصور لكم les prix، ولكن راه الضو كيضرب ليا في الثمن، ما كيبغيش يبان. المهم هو الثمن غيبان هنايا، الثمن ديالو 279 درهم. زوينين الصراحة هاد ال style اللي كيعجبو هاد ال style. كاين فيهم حتى ال beige، ال beige noir والزيتي. كذلك كاينين هاد الصباط هادو ديال الدان، فيهم ال marron وال bleu marine، الالوان الرئيسية اللي كيلبسوا الرجال واللي كيعجبوا الرجال. الثمن ديالهم 379 درهم. غاليين ولكن صراحة راه qualité زوينين وكيجيو زوينين في اللبسه. كاينين كذلك هاد les doudounes كيجيو طوال وزوينين لهاد البرد هذا، فيهم ال orange، فيهم ال noir، فيهم الصفر او الموطار، فيهم bleu marine، فيهم الزيتي، كاع درجات الالوان اللي كيلبسوا الرجال. الثمن ديالو 279 درهم. هانتوما الالوان ديالهم زوينة الصراحة، زوينين في الالوان ديالهم، عجبوني زوينين، يعني ال style اللي كيلبسوه الرجال. شكرا على المتابعة.